كلنا متعودين ان احنا بنقطع الفرخة 4 أو 8. تعال نعمل وصفة النهاردة تخليلك تعملك الفرخة وليمة. هتقطعيها لحد 20 أو أكتر من 20 قطعة من القطع الفراخ اللي بتشتريها من بره، بتبقى بأسعار خيالية. تعال نعملها في البيت بأقل التكاليف، بدون بقى ما نعمل لها تتبيلة بالبيض ولا بالنشا، ولا حتى ان احنا نعملها بالبقسماط أو بأي غلاف من بره غير الدقيق. تعالى نعمل النهارده، نجيب كده ونقول بسم الله، نجيب فرخه ونبتدي ان احنا نقطعها. بس الفرخه تكون وزنها كبير شويه، فوق ال2 كيلو، علشان تديكي قطع اكتر او تديكي قطع محترمه كده من الفراخ. هبتدي ان انا اقسم الفراخ كده، اطلع الوراك لوحدها، وابتدي ان انا اجيب الصدور، اشيل العظمه اللي في النص دي، وابتدي اجيب الوراك، وابتدي ان انا اقطع الورك، اطلع الدبوس، والقطعه التانية بقسمها على 2. بعد كده بجيب الصدور، بطلع منها الجناح، الاجنحه بتاعتها، وابتدي ان انا برضو لو في عظمه هتضايقني في التقطيع ببتدي ان انا اشيلها، وابتدي ان اقطع بقى صدور على حسب القطع اللي انت حباها. بتقطعيها قطع صغيره، مكعبات صغيره بالشكل ده. والورك برضو قلتلك بنشيل الدبوس، وابتدي ان احنا نقطع القطعه التانية على 2، ونشيل العظمه اللي في النص دي، وابتدي ان احنا نقطعها بالشكل ده. طبعا كل ما تقطعيها قطع صغيرة او عددها كبير، بتديني قطع كويسة من الصغيرة. بجد هي قطع يعني كويسة جدا، تكفي معاكي من 6 ل7 افراد. ببتدي ان انا اقطع كل الفرخه بالشكل ده. قطعت معايا كل الكميه اللي انتوا شايفينها دي. ببتدي بقى اخش في التتبيله بتاعتي، احط فلفل اسود، واحط عندي بصلايه مفرومه. ابتديت ان انا اتبلها كويس بالبصل والملح بالشكل ده، بحيث ان البصل يخش في كل الفراخ بالشكل ده. بعد كده حابه انت تسيبيها ساعتين في التلاجة، تديكي طعم حلو جدا، وهتديها طراوه حلوه قوي قوي. البصل هيديها طراوه حلوه قوي. بعد كده ببتدي ان انا احط، ما عنديش هوت صوص، ببتدي ان انا احط معلقه ونص من العسل الاسود، وعندي معلقتين من الصلصه، وابتدي اتبلها بقى حبه شطه. الشطه ضروري قوي، ممكن ما تكتريش قوي فيها، بس بتديها طعم وتست عالي قوي مع العسل طبعا، بتديها تست حلو قوي. وبعد كده توم وبصل بودر وقرفه وتوابل فراخ، وابتدي ان انا اجيب بقى كوبايه الا ربع من الدقيق، ببتدي ان انا اخففه كده بنص كوبايه او كوبايه الا ربع برده من الميه، لحد ما يبقى معايا كده صوص من زي صوص الكيك كده بتاعنا، او خف شويه، او صوص الكريب، واحطه فوق الفراخ بالشكل ده، واقلبها كويس قوي. بعد كده برضو حابه قلت لك ان انت بتسيبيها شويه. يستحسن ان انت تسيبيها في خطوه البصل، هتديها طراوه حلوه قوي للفراخ. عايزه تشتغلي فيها على طول، هتشتغلي فيها على طول زي ما انت شايفه كده. بعد كده بجيب كوبايتين كده محترمين من الدقيق، بتبلهم ملح وفلفل اسود، وعندي بابريكا. وابتدي بقى خطوه لما اجي انزلها في الدقيق الناشف، لازم قبل على طول ما بتبتدي انت تشتغلي فيها وتقليها، يستحسن قبل ما تاكليها على طول تبتدي انت تشتغلي تقليها، ما تقليهاش وتسيبيها، عشان هي يستحسن ان هي تتاكل سخنه. بشيل قطع الفراخ وانزلها في الدقيق بالشكل ده، وادخل فيها الدقيق من كل جهه بالشكل ده. وبعد كده بنفض الدقيق منها، لازم انفض الدقيق منها كده بعد ما اتاكد ان الدقيق دخل في كل قطعه من الفراخ بالشكل ده. بجيب بقى زيت غزير على النار، ببتدي اول ما يخش بقى يسخن كويس جدا الزيت، بنزل بقطع الفراخ وابتدي ان انا احمرها. اول دقيقتين او 3 ببتدي ان انا بتبقى عاليه عليها النار. بعد كده بوطي عليها النار لمده دقيقتين، وارجع اعلي عليها النار تاني. انا بوطي عليها النار لان انا عايزاها تستوي من جوه، وبقلبها كده من كل جانب، كل جانب 3 دقايق او دقيقتين زي ما انا قلت لك. وبعد كده بتخلصي الكميه بالشكل ده، بتقدميها بقى مع صوص طحينه، بتقدميها مع مايونيز، مع رز لويزي، تاكليها زي ما انت عايزه اقول لك ان هي طريه جدا، في نفس الوقت كل قطعه يعني مستويه، ما فيش يعني من جوه بتبقى نيه ولا اي حاجه. وصفه سهله وبسيطه واقتصاديه على قد ما تقدري. يا رب النهارده يكون الوصفه عجبتكم، هتوحشوني الفيديو الجاي. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع السلامه.